بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هذه سلسلة من سلسلة العروة الوثقى. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو لم يكن من فضل العلم إلا هذه المنقبة، حيث إن الله تعالى ما أخبر أن أحدا شهد بألوهيته إلا أولو العلم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، أي بالعدل. ثم قرر هذه الشهادة بقوله عز وجل: لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فهذا دليل واضح على أنه لا إله إلا الله عز وجل. أشهد أن لا إله إلا الله وأنتم تشهدون أن لا إله إلا الله. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقاء ما كان كيست وني الرها صفنو وصدرك علم قبو تقوم ربي ترت ور علمي قبو رقاته إراد بنجتة ربين كينا كجر. شهد الله أنه لا إله إلا هو. ربي الرجيجرا إني إسمالي حق عن قبرمان تقلين أكا هنجر. والملائكة أكسم ملائكة مقربتون اللي رقاني جران. ربين حق عن قبرمان إسمالي أكا هنجر. وأولو العلم warri beekumsa qaban illee ulamaanii warri agartee ilmii sharcii gadi fageenyaan beekanis raganii jiran. qaa'iman bilqisط, haala agartee cadliidhaan dhaabbatoo tahaniin. maal jecha laa ilaaha illaa huwa alcaziizu alhakiim. rabbiin haqaan gabbaramaan macbuunni haqaa isa malee hin jiru. alcaziizu injifata alhakiimu ogeessa kawaa hunda bakkee isiin malteen kaahu jecha. kana keessatti wanni argisiisu sadarkaa ilmiiti. لو لم يكن من فضل العلم إلا هذه المنقبة. sadarkaa ilmiin qaburra odoo tana maleeyyuu wanni biraa jiraachuu baatte gahaadha. maaliif jennaan حيث إن الله تعالى ما أخبر أن أحدا شهد بألوهيته. ربين كينا مخلوقا إساتر وانتوت برو ألوهيما وحدانيما إساء الرتي رقا هنقونه إلا أولو العلم وربكم سقبا ملي. كوني مال كينا ربين وحدانيما إساء الرتي وربكم سقبا رقا قرأتشون صدركان علمي قداته أرقسي سجدت. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. أكنجا ربي رجيجرا إسام عليها كان جبرمان هنجرو أكسم ملائكانس وربكم سكبنس حال عدلي أن لبتو تهنين. إيجاز ربين كنا شهاداتنا هنكرره مالجري قد سبتشي سجدت. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. حقان قبرمان هنجرو إسامالي هنجفتا هنجفتا من أوغيس وهنده بكي سيمالتين كاهو جتا. كناف كوني وننك أجيل شمال إني ربين توكوش حقان قبرمان إسامالي هنجرو جتشو رتينو أجيل شجتا. كناف ربي أكجر أن الله الرقا حقان قبرمان أنا مالي هنجرو وأنتم تشهدون إسن الله أمه الريدني الله إله إلا الله وإلا معبود بحق إلا الله جج. أنا ملي حق أن قبرمان كوني كان كيس هنجرو جتشو إسنس
ragaa jedhee warra beekumsa qabu asirratti raysiise jecha. Kanaaf sadarkaan agartee ilmiin qabu sadarkaa guddaadha. Odoo sadarkaa biraatu qabaatu baate kunummaanuu gahaadha jechaadha. Rabbiin warra agartanii ilmi haqaa ilmi agartee uluhiyyummaa rabbii nu beeksiftu warra agartee baratee sadarkaan isaa ol fuudhamu rabbiin nu haa taasisu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.